مرحبا بكم الزول فلاون، ان شاء الله نتوما كاع بخير. انا نوال، فيديو تاع اليوم رايحة ندير لكم جولة في بجاية ville. ان شاء الله يعجبكم ال vlog، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يصلكم كل شيء جديد. Let's go. تشوفوا دوكا رايحين نطلعوا في الدروج هذا. كما تشوفوا طريق الهبطه هذه تدير la Brise de Mer، احنا نطلعوا ان شاء الله هكذا. يا ايمن يا مزيان. دوكا رانا رايحين نطلعوا في الدروج هذا. ايمن مستعدة؟ ايمن زعما مستعد. شوفوا الماء دار الماء في الجيب تاعو. ايمن مستعد sûr؟ Allez let's go. Il fait très chaud اليوم يا خا. كي طلعوا في الدروج هذا شوفوا. ايمن كني جالسة اروح. نطلعوا برك نطلعوا. هذه هي المدينة القديمة la vieille ville. ندير la boxe، كنت دير la boxe هناك. انا. C'est tellement le vendredi, ça va, ما كاش بزاف الغاشيه. هي c'est من قبيلك هناك كنا voilà exactement طلعنا من الدروج هذا كما تشوفوا، من بعد après رحنا لهناك صورنا لكم هناك، après طلعنا من الدروج هذاك. ايمن عجبك الحالة؟ ايمن مسكين تعب تعيطه. Sérieux بصح الطي جاي بزاف، الشميسه هذه بزاف تضرب للراس يا اخي كذا نفشلو. عفوا هذه تاوين السلعة امي هي تسطر السلعة تاوين، عفوا تاوين السلعة ماشي تسطر نض. دايراني لنصور ديزيلي اخا de la gare maritime. واو شباب واو تحب المنظر.